السلام عليكم ورحمة الله. الوصفة ديالتنا اليوم عبارة عن سباكيتي بطريقة سهلة في التحضير ورائعة في المذاق وبدون سلق، وكتجي بحال ديال المطاعم وما كتاخدش الوقت في الطياب، وبلا شك غادي تعجبكم. ندوزو المقادير: 250 غرام ديال سباكيتي، واحد الضامه ديال البنه بكري كتبقى اختيارية تقدروا تستغناو عليها، جوج اوراق ديال سيدنا موسى، القليل من الزعتر والقليل من اليزير كيعطي واحد البنه حتى هما، معلقه كبيرة ديال مطيشه الحك، القليل من الابزار، قليل من السكنجبير، قليل من الخرقوم، والقليل من التحميره والملح كذلك، معلقه كبيرة ديال القزبر والمعدنوس، وجوج صوص ديال الثوم، وجوج حبات طماطم مطحونين، وهنا بصله متوسطه محكوكه. كنتقلوا بطريقة التحضير. في مقلاة ساخنة كنضيفوا.